الاتاكرز قدروا يخترقوا كولونيال بايبلاين لأن استعملوا باسورد VPN already compromised. كشفت احدث تحقيقات انه الجروب اللي اخترق بايبلاين باول الشهر اللي مرق يوزنج رانسوموير قدر يخترق باستعمال باسورد VPN compromised من قبل. والتطور اللي اعلنت عنه بلومبرج بريبورت نهار الجمعه اللي مرق انه كانت الفوت هولد بالنتورك بوقت قريب ل 29 افريل من خلال VPN اكونت سمح للموظفين يعملوا اكسس ريموتلي على نتورك الشركه. يلي صار انه هال VPN اكونت كان اكتف بوقت اللي صارت الاتاك مع انه ما كان حدا عم يستعمله. التقرير تبع بلومبرج قال انه الباسورد اكتشف بباتش اوف ليكت باسوردز على الدارك ويب، ومن المرجح انه الموظف بالشركه رجع استعمل هالباسورد على اكونت مش تابع للشركه وكان موجود ببريتش صايره من قبل. صرح تشار كارماركل اللي هو سينيور فايس بريزيدنت بالسايبر سيكوريتي فيرم مانديانت انه مش واضح كيف الهاكرز قدروا ياخذوا الباسورد. شركة فاير اي عم بتشارك حاليا بالتحقيقات بعد ما ضرب الرانسوموير شركة كولونيال بايبلاين ب7 ايار ويلي جبر الشركة توقف شغل لمدة اسبوع تقريبا. دارك سايد اللي هي بمثابة نقابة جرائم المعلوماتية كانت ورا الاتاك انحلت من وقتها، بس مش قبل ما تسرق حوالي 100 جيجا بايت من الداتا من شركة كولونيال بايبلاين بعملية ابتزاز مزدوجة. جربت الشركة تدفع حوالي 4.4 مليون دولار بعد وقت كتير قصير من الاتاك لما ينكشف عن المعلومات اللي اخذوها. يقدر انه العصابة ولا دارك سايد عملت حوالي 90 مليون دولار خلال 9 اشهر اللي كانت عم تشتغل فيها. هالاتاك اللي صارت على شركة كولونيال بايبلاين دفعت إدارة أمن النقل الأمريكاني إلى إصدار توجيه أمني ب 28 أيار بيطالبوا الشركات المشغلة لخطوط الأنابيب إنهم يبلغوا عن السايبر أتاكس خلال مهلة 12 ساعة من التعرض لها لسيزا سايبر أند انفراستراكشر سيكوريتي ايجنسي. وحتى طالبوا الشركات بتقديم vulnerability assessment ليكشفوا عن الجابس الموجودة خلال 30 يوم من الحادثة. هذا التطور بيجي من بعد ما انفجرت أتاكات الرانسومويرز بالاشهر الاخيره، ومن ضمنهم الاتاكس اللي صارت على الشركه البرازيليه يلي بتعالج اللحوم او بتشتغل باللحمه، شركه GBS اللي تعرضت لاست ويك لاتاك من قبل جروب روسي اسمه ار ايفل، مما بأكد انه في تهديد حقيقي للبنيه التحتيه وكمان نيو بوينت اوف فيلير يلي لها تاثير مباشر وخطير على السبلاي تشينز والدي تو دي اوبريشنز، مما ممكن يؤدي لنقص بالفيول او حتى تاخير بالاجراءات الصحيه الطارئه. مع تقدم الرانسوم ديماندز بشكل دراماتيكي، وعم نحكي من مبالغ كانت من كذا ألف دولار لمبالغ بتتخطى 10 مليون دولار، ومع تحول الشركات الكبيره بالقطاعات الاساسيه مثل الطاقه والتعليم والرعايه الصحيه والغذاء لاهداف رئيسيه، سمح للمجرمين انهم ياخذوا دفعات اكبر واضخم من قبل. وهالنموذج المربح من الرانسومويرز بالتحديد من الابتزاز المزدوج، يعني بيبتزوا الفيكتيم بين انه يردوا لها الانكريبتد داتا وبين انهم ما ينشروا الداتا اللي صارت معه. هيدا الشغله سمحت للمهاجمين يوسعوا التقنيه ويسموها تريبل اكستورشن او ابتزاز ثلاثي، يلي بيطالب فيه الشركه بالمصاري، الكلاينتس اللي بيتعاملوا معها، واي طرف ثالث خاصه بالداتا كمان بيطالبوه بالمصاري، وهيك بيزيد ربحهم اكثر واكثر. والخطير انه صار في ترند انه الشركات تدفع للاتاكرز بهدف تاخذ الداتا وتتجنب الفضيحه، وهالترند عم بتشجع المجرمين يستمروا باجرامهم. هلا كمان اريفن عم تستعمل تكتيك جديد بالرانسوموير از سيرفيس بلاي بوك، بيتضمن مثلا انه يعملوا ديدوس يلي هي ديستريبيوتد دينايل اوف سيرفيس اتاكس، وحتى يدقوا فويس كولز للبزنس بارتنرز تبع الفيكتيمز وللميديا ليزيدوا الضغط على الشركه لتعمل مثل ما بدهم وليدفعوا الفديه بوقت اللي هن بدهم اياه. وصرحت شركه نت سكاوت المتخصصه بامن الشبكات النتورك سيكوريتي انه من خلال الجمع بين الانكريبشن تبع الفايلز وسرقه الداتا والديدوس اتاكس عم يقدروا السايبر كريمنالز يزيدوا من فرصتهم ليجبروا الفيكتيم يدفع مصاري. قبل ما نختم مهم انه نقول انه
أدت القوة التخريبية للرانسوم وير إلى سلسلة إجراءات من الاف بي اي واللي صارت تعتبرها أولوية، ووزارة العدل الأمريكية اعتبرت تهديد الرانسوم وير مثل تهديد الإرهابي بحسب تقرير نشرته رويترز جمعة الماضي. وبالختام صرح المدير كريستوفر لصحيفة وول ستريت إنه الاف بي اي عم بنبشوا على طرق ليعطلوا في النظام الإجرامي يلي بيدعم الرانسوم وير اتاكس، وعم بيحققوا بأكثر من 100 نوع رانسوم وير مختلفين عن بعض، وانه معظم الرانسوم ويرز جايين من روسيا. هذا كان خبر سكيورتي نيوز بهذا الفيديو، ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب، وانا برجع بشوفكم الفيديوهات الثانيين.